وكاينين حتى براسليات بالانواع وبالاشكال، اللهم بارك، بحال هاد البراسليات الثلاثية هادو ها هما، اللهم بارك، حاجة مزيانه. شوفي على finition، ها هما كاينين منهم هذا الموديل هذا، وكاين هذا ها هو، اللهم بارك. السلعة جديدة بالثمن زوين، هادو ها هما. وكاين هذا الموديل هذا ها هو، اللهم بارك، ال finition حاجة مزيانه. وكاين هادو ها هما. وكاينين هادو، شوفوا على finition وعلى الديكور كي داير، اللهم بارك، اللون ديال الذهب، ال finition وخدمه نقية. ها هما، شوفوا على السداده ديالها كيفاش دايرة، ها هو. هادو موديلات جداد، ها هما، اللهم بارك. هادو شوفوا هادو كيفاش دايرين، شوفوا على finition وعلى الديكور كي داير. كنحاول نبين لكم مزيان الخدمة وال finition، اللهم بارك. السداده ديالو كيفاش دايرة. ها هو كتبانش مفيني مزيان، ال finition نقية والخدمة نقية. هادو هما، اللهم بارك. مازال الموديلات، مازال الخير تبارك الله وما شاء الله. ها انتم، اللهم بارك. الخدمة نقية، شوفوا على finition كي داير وعلى الديكور كي داير. ها هو. المهم كاين الخير تبارك الله، وما بغيتش نطول عليكم الفيديو، كاين بزاف ديال الموديلات، كل نهار غادي ندوز لكم موديل وبالثمن ديالهم وداك الشيء. المهم حاجة مزيانه وبالثمن زوين، ومرحبا بكم عندنا. اللي بغات شي حاجة تصيفط لينا في هذا الواتساب هذا، وقناة الواتساب كاينه في اول تعليق، وما تنساوش التعليق وال like باش ديما يوصلكم الجديد. حياكم الله.